السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. متتبعين ديالي الحباب ديالي، ايوا كي دايرين؟ هانيين كلشي مزيان؟ ايوا الحمد لله. ايوا ان شاء الله كنتمناو يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. ايوا كي دايرين؟ هو هذا كلشي مزيان. كنشكركم بزاف بزاف داخل المغرب وخارج المغرب والجزائريين خوا خوا. ايوا هانتوما معايا الحباب ديالي، بغيت نشارك معكم هاد التقضيه قضيت. ايوا هانتوما الحباب ديالي غنشارك معكم هادشي اللي تقديتو للكوزينه. جاب معايا التقديه ديالي، بسم الله. ايوا هانتوما الحباب ديالي، هانتوما غنشارك معكم هادشي اللي جبت. ايوا هاد التيد هانتوما، هذا التيد. ايوا هنايا الزيت، جبت جوج قراي تاع الزيت ليسيور. كان عليا نجيب 2 لتر مجموعة قرعه كبيره، وني قلت احسن هكا بقات تجبدي القراص كما تجبدي وحده اخرى. ايوا صافي، هنايا سكر، هادشي ثاني ضرب ليا واحد الشهر، واحد 25 يوم، 21 يوم. هنا ال paquet تاع الفرماج، هاد الفرماج ما كيضرب ليا شهر، ما يكذب، كياكل عليا الدراري في 10 ايام، 8 ايام كياكلوا هاد السميتو. ايوا تاي الخميره كنجيب جوج باكيات. ايوا هنايا الشعريه، كيلو تاع الشعريه. قلت اللهم نجيب هكا ولا نبقى نجيب بالسقاطه. والله الا زوين تقداي في مرة ولا بقيت تجيب هذيك 5 دراهم، 3 دراهم، 2 دراهم، ما دايرة شي. ايوا انا جبت اللوبيا، هنايا العدس، جبت العدس حتى هي. ايوا هنايا العطريه، جبت 5 دراهم، 6 دراهم في كل حاجة. والزيت العود حتى هي، زيت العود اللي غالية، وما نسلتو تاع زيت العود غالية البنات، والله الا غالية. ايوا انا 5 دراهم تاع البزار، 5 دراهم تاع الحرقوم، التحميره، السكنجبير، الكمون، جبتهم. ما كاين ما احسن تجيبوا هكاك العطريه ما تخوناش وديروها. ان شاء الله غنبقى غنجيبها. انا ما نكذب عليكم ما كنجيبهاش بزاف العطريه ما مطحوناش، كنجيب غير المطحونه، ويعني من الاحسن تجيبوا العطريه ما مطحوناش وتطحنوها على يديكم وتجيبها ما مطحوناش، تتكملي هادو نجيبها تولي مطحوناش ونصايبها ونطحنها. ايوا هنايا التحميره واخا ما كنستعملهاش بزاف. ايوا صافي، هادشي هو التقضيه ديالي تاع الشهر. يقدر غادي الشهر، يقدر 20 يوم، يقدر ما نقول لكم ثاني شهر بالضبط، شهر نيشان. الا غضرب ليا شهر خصني نجيب 2 كيلو، 2 كيلو في الحاجة. واتاي مثلا خصني نجيب 4 البوايك باش يدي ليا شهر. والسكر تبارك الله على السكر كنديروه بزاف، كنستغلوه بزاف. خصنا الاقل نجيب الباكيه ديك فاش كيتجمع واقيلا 5 هذيك الساعة. ما كنت كنجيب القلب السكر ما تليش كنجيبو، كنجيب الحباب ديالي غير الباكيه، كيجيني حسن من قلب السكر. ايوا صافي، هذه هي التقضيه ديالي. بالنسبة للزيت ليسيور حتى هي جبت راه 3، هذه استعملتها البارح، جبت 3 تاع القراعي اللي استعملتها. ايوا تقدينا عند الهري وجاني هذا الشيء رخيص، ماشي بحال الا تقديتو في الحانوت. والله الا زوين، حسن من التقديه تاع الحانوت، تاع الحوانت راه غاليين. الهري بعدا هنايا تقام هذا الشيء، تقام علينا هذا الشيء غيتقام علينا ب5000 ريال، 5000. هادي بعدا هذا الشيء غير بوحدو بلا الزيت، هادو بوحدهم خلصناهم هما الاولين، يعني غتقام علينا 2100 درهم، هادو 100 درهم. ونزيد عليها الزيت ليسيور راه كدير 900، هادي 900 ريال. ايوا الخلصة تاع الدقيق حتى هي يعني 5000 باش تقام علينا هاد التقضيه. ايوا صافي، داكشي اللي كاين. ايوا بقاو معايا ان شاء الله، التقضيه ديالي هي هادي. كنشكركم بزاف بزاف، كنتمنى ان شاء الله ديروا لي abonner و like وتبعوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر. الله يجازيكم بالخير، الله يحفظكم، الله يكمل عليكم ما نويتو في خاطركم. وكنتمنى ان شاء الله تدوزوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. الميمات، الخوت، الخواتات، تكملوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر. الله يسهل عليكم، تكون عندي غير شوية المشاهدة وتطلع لي القناه. الله يحفظكم. راه كنت معكم الفيديو، راه شاركت معكم في الاول تقضيه مع تقديت البارح. البارح فاش تقديت في العشية وقلت بغيت نشارك معكم. دروك راه الصباح هذا، قلت بغيت نشاركها معكم وصافي. داكشي اللي كاين الحباب ديالي. المهم غادي نصايبها في بلايصها وانتم معايا. ايوا كما قلت لكم، التقضيه ديالي على قد الحال، على قد الحال، الحمد لله والشكر لله. كل واحد وسميتو ديالو، الجيب ديالو. كون عندي تبارك الله راه غادي نتقدى اكثر، غادي نتقدى 3 كيلو، 3 كيلو في الحاجة ديالي شهرين، 3 شهور وصافي. حيت بنادم كل مرة اش كيدير، مرة عديسه، مرة اللوبيه، مرة طاجين، مرة كسكسو، كل مرة اش كيدير. ايوا داكشي اللي كاين حباب ديالي. يلا بقاو معايا، الله عليكم وتسهل علينا وتسهل على جميع المسلمين. يلا بقاو معايا الحباب ديالي، واخا ما ديوهاش في هضرتي، راه انايا شلحه. المهم كنبغي نهضر بالشلحه، ولكن كاين اللي ما كيفهمش الشلحه. ايوا كما كتشوفوا هنايا مشيت الدجاجة غادي نقيها باش نديرها الغدا. كما كتشوفوا هنايا نحيد لها الجلده. غادي نقطعوها ونرقدها في الملح والحامض. هاد الجلدة ما كنحيدهاش، عزيز عليا ما تنحيدهاش على حسب الا حيدتيها. الا كنحيد انا كيجيبني الله بحال اللحم تاع القنيه. كاين اللي كيحيدها، كل واحد الطريقة ديالو، كل واحد اش كيعجبو. هذه هي طريقتي باش كنقطعها. هذه الجلدة كنحيدها حتى هنا العنق، ضروري تحيد. الا باقي سخونة هذا فاش كيبان الدجاج واش جديد ولا لا، واش يلاه الحولي ولا بات. ايوا العلقة نقطعو من هنا من الجدر ديالها. وكنحيد ليه هاد الحرية ديالو. بالنسبة لهاد الجلدة تاع الصدر كنحيدها حتى هي، ها تاع الرجلين ما كنحيدهاش. هذه تبارك الله كاع ماشي ما فيهش هذيك الشحمه. دروك انا نقدر واش هذيك الشيء غيتحيد مع الا درتي، الا كتغسلوه بالملحه، هذيك الملحة كتحرشو، كيتجمع كلشي. كديك الساعة كتغسليه كيكون ساهل على في التغسيل. ودروك غنقطعو معكم. اللي بانت ليا دروك غنحيدها، اللي بانت ليا نخليها حتى نرقدو مزيان حتى ترقد. تشوفوا الدجاج راه ضروري يتنقى مزيان مع داك الريش ديالو. ما الا لقيتو انا في الماكلة ما تلش غناكلها. نغسلو غير فهاد الوسخ ديالو هاد الشيء. هاد الجلدة كنحيد هاد الشيء نحيدو. ايوا سميتو غنحيدو الملحة. هي طرقت ونزيد عليه الحامض، نعصر فيه هاد الحامض. ما عنديش الحامض بزاف، عندها واحد الحامضه بغيت نعصر فيها هاد الشويه. وديك الساعة ملي غادي نغسلو غنحكو بهاد النص، ندوز على هاد النص كامل باش تحيد فيها ديك الزفوريه. ايوا صافي غنزيدو واحد 5 دقائق ونحيدوه. دروك غادي نغسلو هذا، زدت عليه الطبق، خليته خديت شي الشغال عندي ورجعت ليه. بقاو معايا ان شاء الله يجي ثاني فيديو طويل. ايوا كما كتشوفوا راه غسلتو مزيان، غادي نحطو دروك بالحامض، غنفركو مزيان بالحامض ديالو باش متبقاش تكون فيه ديك الزفوريه. هاد الحامض غادي نخليها هكا بالحامض ديالو وغندير به الغدا. وهذا الغدا ديالي المتتبعين ديالي، ما شاركتش معكم اللي طيبته حيت مع التليفون كانت كيتشرف فيها الفيديو. وهذا هو الغدا ديالي، بالصحة غداكم حتى نتوما. هذه البقوله، ايوا هنا العدس، شوية د الهريسه، ايوا صافي داكشي اللي كاين الحباب ديالي.